اكو جوا، اكو جوا يا جماعة، اكو جوا ايضا عصابة، عصابتي هذول اكو وينهم نازلين ويا اوه. اريدك بس تتفضل، انا اللي اكتله وينحسب الكل بكل بساطة الصديقي. وين اكو هيج حكي؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد وموضوع جديد، وها قد عدنا ال Free Fire بعد غياب طول 3 اشهر، ما ادري شنو السالفة. فانا نشرت فيديو قبل 3 اشهر تقريبا لعبت به اول مرة Free Fire. طبعا انا قلت لكم بذاك الفيديو، قلت لكم لاعب هاي اللعبة من قبل، انا تقريبا انا من 2020 العب هاي اللعبه، بس يعني حبيت شوي اراجع وشوي نصور عليها. يعني هاي ثاني مرة اصور عليها باليوتيوب، ثاني فيديو لي. فاذا تريدون نستمر بسلسلة Free Fire اكتبوا جوا بالتعليقات. ونازل تحديث جديد اسمه اعتقد تحديث مال رمضان. okay، طبعا هذا سكني، اتمنى انه اغيره قبل نهاية الفيديو 190 درجة. okay، دخلت ال game الاول وسويتها اثنين، انا وواحد يلعب وياي. هذا صديقي، شو اسمه؟ اسمه كلش صعب، ما يلفظ، يوسام هي ما يلفظ يا جماعة، ما يلفظ. okay، رسميا دخلنا المثلث برمودا، لا، الخريطة اسمها برمودا مو مثلث برمودا. دخلنا الخريطة برمودا. صار لي تقريبا هو 3 اشهر من يوم صورت الفيديو الى الان انا ما ناشر فيديو، وراح انزل بالمنطقة اللي هي هاي. والله انا اعتقد انه هاي المنطقة حلوة، ما ادري شو شفتها يعني عجبتني. شوف صديقي وين نزل. يعني تفضل يا جماعة. صدق نسيت اقول لكم، الهدف من هذا الفيديو انه اقتل 15 kill. okay، صراحة مهمة صعبة، واعتقد اني جبتها بذاك الفيديو، ما اتذكر، اعذروني ما راجعت الفيديو. حققت 15 kill متتالية يا شباب. بارك الله بيك يا صديقي، بارك الله فيك واطعمك لحم ديك. okay، طبعا مثل ما تدرون انا قلت لكم بالفيديو ذا، يعني انت ما شايف الفيديو، لا بس ارد فيهم العش عندك هنا. اذا انت ما شايف الفيديو عم روح شوفه، روح شوفه، حكيت فيه هواي كلام مهم عن Free Fire. المهم قلت لكم انه اني افضل ال AK. okay، طلعت ال AK، والله العظيم من حظ. مو هيك، انا قلت افضل ال SCAR على ال AK، بس اذا اجتمع الاثنينات يا ويلي شو يصير، يا ويلي. هاي قتلتنا، لازم الا ادوسها، لازم اسوي سحب. اشرد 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 اشرد. okay يا جماعه، قال ليش ما ادري، والله العظيم. هسه ارجع له، لا احد يخاف، لا احد يخاف، عود تقولون يعني انا مو بطل. لا لا، هسه ارجع له واراويه من هو حسن TK الاصلي على حقيقته اليوم. okay، اعتقد ان صديقي فاتح مايك، فما راح، ما اريد افضحه يعني، فراح انص الصوت عندكم من المونتاج، يعني ما اخليكم لا بالكم خليكم تسمعون صوت. لا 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 لا، مستحيل. اعتقد انه اكثر من يلعبون هاي اللعبة هم المصريين والجزائريين، تحياتنا لهم. okay، ذكر الصداقات القديمة، يا PES Mobile. Okay، صديقنا تروح، لا لا، صار الكل صديقي. المهم ذكر الصداقات القديمة ب Free Fire، كنت ليل ونهار العب Free Fire، ما اعوفه نهائيا، يعني تستيج لعبة ادمان. انا افضل Free Fire على بوبجي، افضلها على بوبجي، هيك اقولها، افضل من PUBG. okay، طلع على هذا السلاح، بس تخيلوا انه ما اعرف اي سلاح غير بس AK، ال SCAR مثلا عندنا، والله العظيم هواي، يعني مثلا عندك اوم، يعني عاد منا شوف انا اقول لكم بس ما هن UMP مثلا. صديقنا جاي يحكي. okay، شو تريد اخونا بالله؟ صوت طلق، صوت طلق يا جماعه، صوت طلق. Okay، يموتوا. ال kill الاول، ال kill الاول يا جماعه. هذا ال kill راح يفيدني هواي، يساعدني. وانا قلت لكم تحدي، قلت لكم لازم اجيب 15 kill، وهذا في التحدي كلش صعب. بس مثل ما قلت بالفيديو السابق، قلت انه اول ما راح تدخل راح يجيبون لك لاعبين بوتاتهم مروبوتاتهم من اللعبه حتى تلعب ضدهم، يعني تحس روحك بطل انت، بس لا تكذب، هو مو انت جاي تقتل، ترى هذول كلهم روبوتات. okay، هذا مثلا عندنا روبوت، موت يا ورع، موت يا ورع، موت يا ورع. هسه يطلع حتى صديقي روبوت، ما ادري مو okay، قاتل مزدوج. انا حاليا كاتل كلين، ف يعني باقي لي قد؟ باقي لي 13 kill، والله العظيم كلش هواي. صديقي جاي ينضرب طلق، صديقي جاي ينضرب طلق، وين اللي قتلك؟ Okay، تعال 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 شوي، تعال اخونا، تعال موت. قتل ثلاثة، ثلاث كلات. okay، بدأت تتقلص الدائرة، فراح ابتدي اتوجه للنص اللي هو هذا المكان. راح ابتدي اتوجه له انا وصديقي، راح اقول له اتبعني. okay، اتبعني يا صديقي، let's go. ظاهر صديقي bot، صدق غير ظاهر صديقي bot. قلت اتبعني، شو ما جاي يتبعني الظاهر. لا يا جماعة، هذا جاي يتبعني، جاي يتبعني، والله عبالي ما جاي يتبعني. المهم الظاهر bot وما يعرف يلعب، فانا ان شاء الله راح ابتدي اشيله. شوف جاي يدز، جاي يدز صحات. Yes، كافي كافي. يعني انا بس انا افتهم انت ليش تريد تطلعني هسه، خليني انا اطلعك، بيك؟ okay يا اخونا، بالله جاي يرجع علينا طلق. يلا نروح هسه يجيك ال zone يقتلك، ما عليه بيك انت وافعالك. هذا اخونا بالله ايضا جاي يرجع، فراح ابتدي يعني تفضل، اريدك بس تتفضل. انا اللي اقتله وينحسب الكل بكل بساطة الصديقي. وينك هيك حكي؟ اه يا جاي يرجعنا يا جماعه، ما ندري وين. okay، موت موت يا ورع، موت يا ورع. اللي بعده، اللي بعده، اعتقد جا. اوه، اكو جوا، اكو جوا، اكو جوا، اكو جوا يا جماعه، اكو جوا ايضا عصابه شي ذولاك وينهم نازلين؟ اوهو، موت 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 موت. ذول يا جماعه، ذول squad ما ادري شنو. موت يا ورع، موت موت موت. جماعه، ال AK خبلتني، ال AK عصبتني، ال AK قتلتني، ال AK موت. okay، ال kill الخامس رسميا، ال kill الخامس، ال kill الخامس. موت، بعد ما ميت. okay، ال kill الخامس. واكو واحد ايضا هناك شفته قبل شويه. وينه؟ وينه سيطلع؟ وينه سيطلع؟ بس راويني وجهك يا ورع. موت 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 موت. لازم انزل له هذا شوي، لازم انزل له، لازم انزل له. هذا يريد يخبلني. وال kill السادس رسميا. قلت له صديقي، ذولا هجموا علي اليوم، اليوم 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 اموتهم، اليوم اموتهم، اليوم اليوم ما بقي فيهم واحد عايش. هجم عليكم حسن تي كي. اليوم اقتل كل الروبوتات، يعني ندري بيهم ترى الروبوتات هم من اللعبة، هم اصلا مخلينهم حتى شوي تترفه، ترفيه عن النفس. موت يا ورع. هسه هذا وين يا جماعة؟ قتلني. موت موت. وال kill السابع. ايش قد بقولي؟ بقولي ثمان لاعبين. okay يا اخونا بالله، ايضا يريدنا كتلة. موت يا ورع. رسميا ثمان كلات، بقولي سبع لاعبين. انعكست النظرية مالتي، واعتقد الدائرة ابتدت تصغر، ابتدت تصغر الدائرة من هنا. okay، اعتقد ان اكو ناس هنا. موت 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 موت. لا، شرد شرد شرد. موت صغير، يموت ولا تن. okay، وقع وقع، فنشته فنشته. موت، اكل طلقات، سلم لي. okay، اكو واحد على الجبل ذاك، وانا اموت. okay، 10 كلات، بقلي خمس كلات وانهي المهمة. كم شخص باقي؟ باقي 12 شخص، اعتقد انه مهم 11 شخص. مهمة سهلة اني اجيب من بين 10 اشخاص، مهمة سهلة اني اجيب من بيناتهم. اوه، zone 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 يا جماعة، نسيته، نسيت ال zone. okay، قلت لكم تخلص الدار، نسيت ال zone. يوم اطيح بيهم دق اليوم، اليوم شي خلصهم من عند اليوم، اليوم. موت يا ورع، موت يا ورع، موت يا ورع، موت يا ورع، موت يا ورع. عشان الفيديو صار كلش طويل، شي ما انت تقول لي موت. okay، kill رقم 11. شي ما انت جاي، ايش رايك؟ شق شقص من عنده، شي طلع من عنده. okay يا جماعة، قتلوا صاحبي، قتلوا صاحبي من عندهم هذا الورع، قتلوا من عندهم هذا الورع، قتلوا من. okay، بقوا بس ثلاث كلات ونبغى ننهي المهمة. باقي بس اربع اشخاص. شلون ثلاث كلات؟ هم بقوا ثلاث، لا، بقوا بس اثنين، لا، بقوا بس اثنين. انا وصاحبي اثنين وهم اثنين، يعني تقريبا هذا squad، تقريبا هذا squad. اخويا بالله، اختي اختي، ما ادري اخوي ما هو بعد تتعارف. المهم موت موت يا ورع. okay، بقى بس شخص واحد، وان شاء الله يكون هذا الشخص ال kill مالته من نصيبي. تعال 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 تعال، هذا ال kill من نصيبي، ورسميا فزنا بال game. okay، بالايام القادمة من يصير مستواي اعلى بعد شلون افوز ما تقول. اعتقد انه بال game ذاك ايش قد صار مستواي؟ صار مستواي اثنين، مدري ثلاثة، ما ادري. اعتقد انه راح يرتفع مستواي، يصير مستوى اسطوري واصير لاعب. okay، اربعة، مو مثل ال Division PES Mobile، مو مثل ال Division PES Mobile. okay يا جماعة، وقت فتح الباكجات. راح افتح اول باكجين او اول ثلاث باكجات، لان الاول مجاني، واعتقد ان الثاني ايضا راح يكون مجاني، والثالث راح يكون بفلوس. راح افتح هذا ال package اللي طلع لي قميص. okay، واللي بعده راح ابتدي افتحه. 10 باكجات، 10 باكجات زائد واحد، زائد يعطوني شنو هذا الواحد ما ادري. المهم 10 زائد 1. okay، طلع لي شيء كلش اسطوري. السلام عليكم. ايش طالعت لي شخصية وانا ما ادري؟ والله العظيم ما ادري. okay، صار مستواي 5. طبعا لعبة game بس ما راح تعرضها بالتصوير، راح تلقون هذا الفيديو ان شاء الله راح انشره بالتيك توك. okay، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم، وبعد نهاية كل فيديو ان شاء الله نقول لكم مع السلامة. okay، شنو هاي؟ من جديد سن، لا لا لا.